كيف أعرف أن الله راض عني؟ كيف تعرفين أن والدك والدتك راضين عنك؟ يوم اللي أنت تأتمرين بأمرهم وتسمعين كلامهم تمشين بإرادتهم، يرضون ولا ما يرضون؟ طبعا. شيء بعد والدي إذا أنا أمشي مثل ما يريد. نفس الكلام مع الله، نفس الكلام مع الإمام الحجة صلى الله عليه وسلم، أن تمشوا على ما يريد وأن تطيعوه فيما يريد وأن تلتزموا فيما يريد وأن تبتعدوا فيما لا يريد هو موجب للرضا. واقع هذا، ما يحتاج لا نروح إلى القاضي ولا نفهم القضايا الفلسفية، لا فلسفية وإنما قضية كلش واضحة. كيف أعرف أنك راض عني؟ حج يوم علي، جنابك حج يوم علي. كيف تعرفون حج يوم علي راضي عنكم؟ تحافظون على المكان، تلتزمون بالدروس، تحافظون على النظام، غرفك مرتبة، ما أدري ما تسوون مشاكل، كل سنة مسوين كذا، والمرة تقول الله يعطيك العافية والله يوفقك، مو شكل ولا الإنسان عندما يمشي بما يريده الطرف الآخر سواء كان معصوما أو غير معصوم موجب لرضاه، موجب للرضا. ورب العالمين آيات ما شاء الله أنه يا جماعة إذا أطعتموني، إذا على حال أخلصتم لي فإني شنو مولانا أجازيكم في الجنة، أجازيكم على حال ما وعدت الصالحين من الثواب.